sayang, wah. Wala ba? Wala vis. Bentar. الفوتو التالي شوية بعيد. Zero tres.
طوندور راكب، الضرو هادي من بعد من الطوندا. داك خصني نركبلو لاكروا. باش نبدا طوندور خصو بليجي هاد لوتي هذا باش عندك هذا هزك الماء، باسكو مكانش البلاصه هنايا الموتور السيبور مكانش البلاصه، دونك هذا يدخل لهيه بلاصيه ها بلاصيه طوندي تدير على بيج بيج نديروها هاهي لا بيج فعلناها. داك الطوندور يقدر يتطلق باش شد بلاصه فوق لاكروا. شفتو كيف يجي طوندور ركب، لاكروا ركبت، بقينا هاد المورتيسور هذا المورتيسور نديرو له الفيس، نركبولو الفيس ديالو. عنده واحد الريكلاج كيطلع وكيهود فوالا على حساب الطوندور ديالكم. دونك هنا انا طاحت شويه باش البولون يجي بلاصتو. فوالا البولون راه جا، دويسي داكشي مزيان طاك 13 ماشي بزاف باسكو هي الالومنيوم تقدر يتفورا خراط. الطوندور كملناه راكب، فوالا راكب في بلاصتو، كلشي راكب كلشي مريقل. فوالا القديم بلبلت، القديم ها هو القديم مشى القديم. شفت المورتيسور ديالو كي داير، شوف خفيف ميت. شوف انا ماما خصو يكون قاصح، هو هكا فاش دير له هكا خصو يكون قاصح. شوف بيريمه هذا صايي، وما من لابولي ديالو دير الحس، كدير الحس. فوالا هادي هي اللي كتكون في لاكروا. بون رمي الخرا لهيه. فوالا